غنحاولو نديرو تيست لسوبريمي. غنكليكي على سوبريمي. باغ اكزومبل غنسوبريمي P9. غنكليكي على بوطون سوبريمي. ما عرفناش لا سوبريسيون. نورمالمون لا سوبريسيون راه داز او نيفو دو لا باز دوني. نمشي نتاكد او نيفو دو لا باز دوني واش داز، مي ما افيشا لي لا ميساج. الحاجه الثانيه، ما تسوبريماتش منين من الجريد فيو ديالي، وما تسوبريماتش لي دوني ديال هذا اللي تسوبريما. من الافضل انه يزول حتى من هاد لي زون دو تكست ديالنا. نمشيو نتيستو بعدا او نيفو دو لا باز دوني واش لا سوبريسيون دازت او نيفو دو لا باز دوني. غنمشي للبرودوي نكليكي دروات، ديما نسوبريمي بعدا هاد لونغلي هذا، وعاد ريكوبيري لي دون. ما عطانيش، انتبه هنا ما درناش اكtualiser. اكtualiser لا، ما عطانيش بي 9 راه ديجا ما عطاش. دونك غنمشي نريكوبيري لي دون. هو بي 9 ما كاينش، بي 9 ما كاينش. نرجعو ليكزيكسيون ديالنا. غنمشي للبوطون سوبريمي بعدا. اول حاجه نخليه يدير يافيشي لي ميساج بوكس، يقول لي راه ميساج بوكس بونشاو، يقول لي برودوي بيان سوبريم. هنا نقول لي برودوي بيان سوبريم. دونك هاد المرحله هادي قال لي برودوي بيان سوبريمي. نلونسيو ليكزيكسيون. غنكليك على شي لين، باغ اكزومبل بي 7، نكليك على سوبريم. قال لي برودوي راه بيان سوبريمي، مي مازال لحد الان ما مبروغرامينش ياش لا سوبريسيون من الجريد فيو. غنديرو انه نسوبريميو من الجريد فيو. مش من اللي غنسوبريميو من الجريد فيو، هو لا لين كورونت، لا لين اللي عاد سيليكسيونا. دونك هنا نمشي لهاد البلاصه هادي، غنقول له غنريكوبيري لا لين كورونت. غنقول له داتا جريد فيو، داتا جريد. ديما من بعد اكزيكوت نون كويري، لان هذه هي اللي لا داز هذه افيك سوكسي، سافو دير لا سوبريسيون داز او نيفو دو لا باز دون. داتا جريد فيو، جريد فيو راو لين، لان غنريكوبيري لين غنسميها راو. هذا هو راو. نسميه راو سيليكتد راو، سيليكتد égal à quoi? Égal à data grid view 1 point current la ligne courante. La ligne courante هو la ligne اللي خاصنا supprimer. Donc la ligne courante current هو la ligne courante. Donc هذا هو la ligne اللي سيليكسيوني، وهاد la ligne اللي سيليكسيوني راه هو la ligne اللي خاصنا supprimer. Donc ما فيها باس غنديرو له data grid view 1 point rows point كاينه لا فونكسيون remove، ونعطيه لا لين اللي باغي نسوبريمي. شكون هو selected row. كونترول في بوان فيرغول. نحاولو نديرو التيست انوفو. نمشي ندير هنايا، نكليك على بي 5، نكليك على بوطون سوبريم. دونك اوتوماتيكمون بي 5 زال من هنا. ما فيها باس، خصنا نفيديو حتى هاد لي زون دو تكست. دونك في هاد المرحله هادي نديرو ميساج بوكس تكست، ماشي ميساج بوكس. نديرو تكست بوكس 1 بوان تكست بوان تكست reçoit chaîne vide. Textbox 2 point texte reçoit chaîne vide. Textbox 3 point texte reçoit chaîne vide. Textbox 4 point texte reçoit chaîne vide. باش نفيديو même les zones de texte. نديرو تيست. غنكليكي على هاد لا لين هذا، وغنكليكي على بوطون سوبريم.
Donc, supprimer هادو, supprimer la ligne, وقال لي message راه produit bien supprime.